في عام 1872 أبحرت سفينة شحن اسمها ماري سيلست من نيويورك إلى إيطاليا، وعلى متنها طاقم مكون من 10 أشخاص، بينهم قبطان السفينة وزوجته وطفلتهم الصغيرة. بعد أسبوعين تم العثور على السفينة تطفو بهدوء وسط المحيط الأطلسي، لكن الغريب ما فيها ولا إنسان. كل أفراد الطاقم اختفوا، كأنهم تبخروا. الأكل لا زال على الطاولة، القهوة دافئة، والملابس مرتبة. حتى أدوات الملاحة سليمة، لكن قارب النجاة الوحيد مفقود. لا يوجد أي علامة على شجار أو عنف أو عاصفة. كل شيء في السفينة يوحي إن الناس اختفوا في منتصف لحظة طبيعية تماما. علامة استفهام سوداء ومزخرفة. السؤال: لماذا غادر الطاقم السفينة؟ وأين ذهبوا؟ بدون أثر. هل هو تمرد؟ مرض؟ أو شيء لا نفهمه؟ اكتب تحليلك، واشترك بالقناة لأن الجزء الثاني فيه نظريات مجنونة، وتفصيلة واحدة ممكن تغير كل شيء. عدنا إلى قصتنا، قصة السفينة الشبح. منذ أكثر من 150 سنة، ولغز ماري سيلست ما زال حي. لكن لنرى بعض النظريات الحقيقية اللي حاولت تفسير ما حدث. أولاً، الغاز السام. إمكانية تسرب غاز سام في السفينة مما أدى إلى هروب الطاقم الذي اعتقد أن السفينة سوف تتضرر، فهربوا مؤقتا، لكن لم يستطيعوا العودة. ثانياً، موجة عملاقة. بعض العلماء قالوا احتمالية إن موجة ضخمة ربما سحبت الطاقم من على سطح السفينة، لكن لا يوجد دليل واضح. ثالثاً، خيانة من أحد أفراد الطاقم. في نظرية تقول إن أحد البحارة قد خطط للهروب وقتل البقية، لكن لم يتم العثور على جثث أو آثار. وفي ناس يعتقدون أن الأمر أكبر من التفسير العلمي، لأن السفينة كانت هادئة جدا، وكأنها تعرف إنها مفقودة، لكنها تنتظر أحدا يعود. فهل تعتقد إنها حادثة منطقية؟ ولا في شيء غامض فعلا؟ اكتب: أنا ركبت السفينة، واشترك، لأن القصة القادمة رسالة من قبر مفتوح.